فين ولا قرناوي؟ مرن بتاح الميزانية؟ لا ما طريق بين مرن بتاح ده الدهليز. الله براحتك عشان المقبرة مش موحدة في النزول. ها؟ ايوه انا عارف. درك سلم ده اديك دهليز تاني. الميول كله جاي من سبب الدهليز، العمق كله جاي من سبب المباني اللي نازله لتحت بميول. ده هنا العمق بيجي من هنا. المقبره بتبقى بدأ من على وش الارض عادي، بيخلوا غرفه الدفن تحت خالص على العمق ده. هي الممرات او الدهليز او درج السلم اللي احنا بنمشي عليهم زي ما انت شايف كده. هنا بيديك العمق. دي صالة الأعمدة، كانت غرفة مقفولة ديت، وكانت صالة الأعمدة أو البهو على حسب. زي ما انت شايف كده اهو. تفضل بقى واخداك بميول لحد ما توصل مثلا 70 متر 100 متر 100 واكتر 100 اقل من 100. دي ما عنديش فيها مشكلة. هي ايه بقى؟ غرفة الدفن اللي تبقى تحت على المستوى ده. اما مدخل المقبرة على وش الارض اللي احنا دخلنا منه صورناه لك واحنا داخلين. تمام. دي غرفة او صالة، دي غرفة او صالة اسمها غرفة التوزيع او الصالة اللي هتديك تاني دهليز. هتديك تاني درجة ودهليز. دهليز او المنحدر، في الناس بتقول كده عليه دهليز وفي ناس بتقول عليه منحدر، بس هو علميا اسمه دهليز. تمام. وتفضل ماشي مع المقبرة لتحت. بص بقى احنا نزلنا اكتر من 100 متر كده واحنا نازلين. 200 متر 200 متر 200 متر. الغرفة دي غرفة الدفن دي على 200 متر. ده مريم بتاح ابن رمسيس بتاعك. ابن رمسيس. ده مقبرة مريم بتاح. 70 سنة حكم. عمك الحاج بيقول لك 70 سنة حكم. 70 سنة. وده التابوت بتاعه اهو. ودي غرفة مأبية، غرفة الدفن المأبية. غرفة الدفن مأبية. صلى على النبي. ايش نظبطوها احنا في الآخر. ده لا ولا يهمك. قاعدة تحت 4500 سنة. 4500 سنة. ده مأبية. ده الغرفة المأبية. طبعا الغرف اللي في الأجناب دي غرف الأساس الجنائزي صح؟ دي الغرف الذي سبقت غرفة الدفن. شفت يا معلمين بقى، أنا المفروض يعينوني وزير الآثار على الكلمتين اللي أنا قلتهم دولت. المفروض يعينوني وزير الآثار، طبعا ما اقصدش وزير آثار مصر يعني. مدير عام آثار مصر. مدير عام آثار مصر. المخازن دي تحت الملك. ده بتاعت الملك. ودي الغرف، ودي الغرف الأساس الجنائزي اللي اسمها الغرف التي سبقت غرفة الدفن. عليك يا ريس. أنفع يعني بتاع آثار؟